علاش غادي نتابعوا الفقير؟ الفقير عفس على والدين مو. علاش؟ قول لي علاش حنا علاش نطيو قلتوا غادي نديروا المخطط الاخضر في 2008؟ باش فادنا هذا المخطط الاخضر؟ فينا هاد تحلية المياه؟ احنا باقيين لحد الان تقولوا راه ما كاينش المياه، راه كاين هذا، ربي يعطيكم الشتاء باش ربي داركم حنتكم. واش درتوا لينا؟ كتشدوا تتعاونوا دوك الفلاحة اللي كلتوا، لان الفلاح باغي يعمر جيبو. وليتوا تشدوا مطيشه تخرجوا لنا لافريقيا، البصله تخرج لافريقيا، البطاطا تخرج لافريقيا، الخضر ديالنا والفواكه ديالنا تخرج لاوروبا. وحنا اش كناكلوا؟ فينا غادي نديروا الاكتفاء الذاتي ديالنا؟ حنا نعيشوا فيه، حنا المغاربة حنا اللي محنين فيه. عطية لشعبك. انا من هذا المنبر كنتوجه لجلاله الملك محمد السادس، الله ينصرو. هذا الشيء راه كثروا فيه، ماشي اشنو رايي، كثروا فيه، لانه عرفتي جاب هذا الشيء؟ جابوها السكوت. الناس سكتات وعطات راسها للنحيره. نموت اسيدي، غنخرج نموت. ولا هذه المصيبة اللي وقع دابا، علاش تياخذوا عندهم الفلوس، الاخرين عندهم الفلوس، كلهم عندهم ماده، علاش غادي نتابعوا الفقير؟ الفقير عفس على والدين مو. علاش؟ قول لي علاش حنا علاش نطيو قلتوا غادي نديروا المخطط الاخضر في 2008؟ باش فادنا هذا المخطط الاخضر؟ فينا هاد تحلية المياه؟ احنا باقيين لحد الان كتقولوا راه ما كاينش المياه، راه كاين هذا، ربي يعطيكم الشتاء باش ربي داركم حنتكم. واش درتوا لينا؟ كتشدوا تتعاونوا دوك الفلاحة اللي كلتوا، لان الفلاح باغي يعمر جيبو. وليتوا تشدوا مطيشه تخرجوا لنا لافريقيا، البصله تخرج لافريقيا، البطاطا تخرج لافريقيا، الخضر ديالنا والفواكه ديالنا تخرج لاوروبا. وحنا اش كناكلوا؟ فينا غادي نديروا الاكتفاء الذاتي ديالنا؟ حنا نعيشوا فيه، حنا المغاربة حنا اللي محنين فيه. عطية لشعبك. انا من هذا المنبر كنتوجه لجلاله الملك محمد السادس، الله ينصرو، يجي يشوف هذه الحالة ديال هذا الشعب ديالو، راه كيتوفى الشعب ديالو، راه كيموت. راه حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. كاع الناس عندها الفلوس، راه حنا ما عندناش. راه كاينين الناس اللي ما عندهمش باش ياكلوا. وانا جيت غناخذ مطيشه ولدي لقيتها 240، يشهد عليا الله قدام قيام ويحاسبني بها. لقيت مرا حدايا كدوي وبكاتني، بكيت في الداخل ديالي، بكيت. علاش؟ قالت لي شوف الشريفة كنت كنجي، انا ما بحاليش، انا عندي عبيات. قالت لي ما عنديش الراجل، كنسعى نسعى باب الله، كنا كنسعاو باب الله. قالت لي كنجي وكناخذ ديك المطيشه كنديها لوليداتي، كنغفل عليهم مع 12، كندير فيها مليحة ونديرها لهم في خبيز او نشري بيضه. قالت لهم فقتها عليها ونعطيهم ياكلوا. دابا قالت لي ما كاينش قدرت نوصل ها مطيشه. قالت لي ب 240 باش غادي ناخذ نعطي لهذوك الوليدات؟ هو الخبز هو تاي خبز ما كايناش كنوصلوا ليه، حتى هو غالي، كلشي غالي، الزيت غالي. قالت لي ما تقدريش تجيبي الزيت. واش قالت لي غندير هاد البيض؟ البيضة قالت لي ولات 28 فعلا، والبيضة 28، الحماق هذا. 30 ريال. وراه التصفية هذه راه فوت هذا المغرب. راه حنا ماشي، راه واش نتوما التجارة بغيت تنميو التجارة على ظهر الشعب؟ راه ما يمكنش. ونضرب في حاله الضعيف، نضرب في حالته ونشوفوا من حقه. وراه شوف راه كلشي غادي يخرج، راه كلشي غادي يخرج، كلشي باغي يموت دابا، كلشي. حنا كنا بغينا نتوفى، صافي بسلامه، فاتت العظم، فاتت العظم اولدي، خرجوا نموتوا، لانه حنا الناس كتوفى اصلا، كتوفى وهي واقفة حيه. تكلم بحرقه للعلن. وبطبيعة الحال دابا انا عشت وكنشوف الضعفاء قدام عيني. انا الحمد لله وشكروا لي، كاين عندي la retraite ديالي، قاده نهز راسي وهز عائله، ولكن لا، راه كاين اللي ما عندوش اوليدي، كاين اللي ما عندوش. واش باغي؟ يلا هات ها السوريس مسكين 180. واش هذا؟ اش هذا؟ ماشي بالصيبه هذه. دابا كتشوف الناس اللي حدايا كيجيو مساكن كيساوا، كنحاسنوا، ولكن راه اليد قصيرة والعين بصيره. راكم غتحاسبوا، راه من الكبير حتى للصغير، كلشي غادي يتحاسب، حتى واحد ما غادي يبقى. وديك الساعة راه حنا ذنوبنا في رقبتكم.